جنب والله يا مرحبا قبل طاعتك. بارك عليك السلام. كلمة بهالمناسبة. اللهم امين. الله يطول عمرك. الله يعافيك. شهادة اعتز فيها الغالي. صح السلام. الله يطول عمرك. قبل طاعتك. بارك عليك السلام. الله يسلمك. كلمة بهالمناسبة. عسى الله يديم هالجامعة. اللهم امين. الله يطول عمرك. يعطيك العافية. الله يعافيك. شهادة اعتز فيها الغالي. صح السلام. الله يطول عمرك. مساك الله بالخير غالي. كل عام بخير. بارك عليك ان شاء الله. كلمة بهالمناسبة طلعت. اي والله على الجمعة الطيبة. هم يستاهلون بعد. الله يطول عمرك. مساك الله بالخير. يا مرحبا، شرفتنا علينا وعليك يا غالي. الله يطول عمرك ويستاهلون العايش الحضور الطيب. الله يطول عمرك. وانت ما قصرت دايم تجمل والله. مساك الله بالخير. يا مرحبا، شرفتنا علينا وعليك الغالي. الله يطول عمرك ويستاهلون العايش الحضور الطيب. الله يطول عمرك. وانت ما قصرت دايم تجمل والله. الله يطول عمرك. مساك الله بالخير. يا مرحبا، شرفتنا علينا وعليك الغالي. الله يطول عمرك ويستاهلون العايش الحضور الطيب. الله يطول عمرك. وانت ما قصرت دايم تجمل والله. مساك الله بالخير يا خالد. هذه الساعة المباركة اللي شفناك فيها في ديوان العايش. الله يطول عمرك وانت ما قصرت. يا مرحبا. طيب وجمل. هلا ابو ثامر، قبل طاعتك. يا هلا فيك، شلونك؟ يا مرحبا، يا هلا بالغالي، يا مرحبا. مرحبا، هلا قبل طاعتك. الله فيك، شلونك؟ يا مرحبا. يا مرحبا، كل عام بخير. كلمة بهالمناسبة. الله يعود علينا ان شاء الله. الله يطول عمرك. وافي وافي معك. يا مرحبا، تقبل طاعتك. يا هلا، هاي الساعة المباركة. يا مرحبا. هلا بالشيخ، يا مرحبا. الله يسلمك. يا هلا ثامر، يا مرحبا. يا هلا بالغالي، يا مرحبا. أنا اشهد. الله يطول عمرك يا مساكم الله خير. شرفتوا منصة الخير الاعلامية. كلمة بهالمناسبه. والله ان شاء الله مناسبة طيبة. الله يسعدك. اللهم امين. اللهم امين. مساك الله بالخير. كلمة بهالمناسبه طال عمرك. عسى الله يجمعنا. امين والله. طيب. وانتم موافين وما قصرتم. اللي جنبك الله يسعدك. الله يطول عمرك. الله يسعدك. الله يسعدك. بارك عليك يا شيخ. شرفتنا وشرفت منصة الخير الإعلامية. اللهم امين. الله يطول عمرك. جزاك الله خير يا دكتور. شرفت منصة الخير الإعلامية. كلمة بهالمناسبة طيب. آمين. اللهم امين. علينا وعليك صحة. سلام. يا هلا. جزاك الله بالخير يا شيخ. شرفت منصة الخير الإعلامية. بارك عليك الشام. كلمة بهالمناسبة طلع. آمين. الله يطول عمرك. بارك الله فيك يا مرحبا. هلا مرحبا. هلا فيك. كل عام بخير. بارك عليكم الشهر. شاكر هالمبادرة الطيبة وعلى هالجمعة الطيبة. الله يسعدك. الله يسعدك. دوم سباقين بالطيب. الله يطول عمرك. مساك الله بالخير. مساك الله بالخير يا خالد. كلمة بهالمناسبة طبعا. اللهم آمين. جزاك الله بالخير. واقف الله يسعدك. مساك الله بالخير غالي. كل عام بخير. بارك عليك الشهر. كلمة بهالمناسبة طلعت. اي والله على الجمعة الطيبة. هم يتساهلون بعد. الله يطول عمرك. مساك الله بالخير. يا مرحبا. شرفت منصة الخير وشرفت ديوان يا مرحبا. يا هلا. مرحبا هلا غالي. تقبل طاعتك. هلا وقتها ان شاء الله. يا مرحبا. شلونك؟ كيف حالك؟ يا هلا والله فيك. يا مرحبا. يا هلا والله.